السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه. مبروك عواشركم، مبروك علينا سيدنا رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتوا يا ربي. وهنا بالنسبة للتطبيق ديال اليوم، ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقة كيفاش كنلصق القب ديالي في الجلابه اولا كيفاش كنشركها. المهم هنايا راه غادي نشاركها معكم من البداية حتى النهاية بالنسبة للمبتدئات باش كتجيكم الطريقة سهلة. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنا كيف كتشوفوا معايا هذا هو القب ديالي، هنا راه باقي ما لاقيتوش. كتجيو هنا هذا هو الوجه ديال الثوب وهذا هو الظهر. بالنسبة للكريب اللي عندي انا راه ما غيبانش لكم الفرق ما بين الوجه والظهر، وانما مهم كتشوفوا الوجه هو اللي كيجي من الفوق، كنديروا ليه هاد العطفه هذه اللي كندورها على الحاشية كاملة. كنبل الثوب ديالي من الوجه كامل. وهنا كيف كتلاحظوا معايا هذه هي الجهة الطويلة وهذه هي الجهة القصيرة. ديما القب كتكون عندنا واحد الجهة طويلة وجهه قصيرة. كنشدو هاد الجهة القصيرة كنلاقيو القناس ديالهم، كنشدو الراس مع الراس. هاد الجهة دابا هي اللي غادي نلاقيو، غادي نسدوها بالملاقيه ديالنا هي الاولى، عاد نكمل معكم. صافي هاد الجهة الثانية راه هي فاش كنديروا الضريس ديالنا اللي كيجي طايح على الجلابه، كيجي داير على الجلابه. هذه هي الحاشية ديالو كتكون طويلة، وهاد الجهة هذه اللي غادي نلاقي دابا هي اللي كتكون قصيرة. صافي كندير واحد الغريزة في الثوب في هاد القنيات، كنحاول نشد في القنت الثاني، كندير واحد الغريزة، كنشكل واحد الخويط صغير باش ندير واحد الغرزه ملاقيه ديال واحد. صافي هنا غادي نمشي مع الملاقيه ديالي عادي، ملاقيه ديال واحد، غنخدم واحد المسافة ونرجع معكم. صافي هنايا البنات انا هبطت بالملاقيه ديالي حتى لتحت وخليت 8 سنتيم باش ندير واحد القطيعة هنايا ونقلب الثوب ديالي على الجهة ديال الظهر. بالنسبة لهاد الطريقة اللي خدمت معكم راه هي اللي صحيحه بالنسبة للقب باش كيجينا متقون من التحت، حتى ملي كيتقلب لنا القب من التحت كتبان لنا الخدمة مفينيه، ماشي ما كيبانش هاد السورجي. اما راه كاين اللي كيخدمها على الطول بحال هكا كيف خدمت معكم المرة الاولى، كيخدمها حتى للراس ولكن ما كتجيش زوينة. صافي هنا ملي قطعت هاد الحاشية الاولى مع الحاشية الثانية كنشد البره والخيط وكنبلها. صافي هنا ملي كملت التنبيله ديالي ديال هاد الحاشية كاملة غادي نخدم بنفس الطريقة، غادي نكمل الملاقيه ديالي بنفس الخيط اللي كنت كنخدم به. هاد الطريقة هادي راه كتجي زوينة في الخدمة. هنا البنات ها الخدمة ديالنا كيفاش كتجي. صافي انا كملت هاد الجهة هادي، كيبقى لينا هاد الخيط هذا غادي نخشيوه من التحت باش كنديروا واحد العقيدة من التحت ما تجيناش باينة. صافي كيف قلت لكم كنطلعوا الخيط ديالنا من التحت وكنديروا شي جوج عقدات ولا ثلاثة باش كنثبتوا الخيط ديالنا ما يتحلش. صافي وكندفنوه في وسط الثوب. هنا شوفوا القب كيفاش كيجي مفيني ومقاد، حتى الا تقلب لكم يعني كتبان الخدمة نقية، ماشي احسن من الطريقة الاولى كيبان لكم السورجي. صافي هاد الحاشية الثانية هي راه كنديروا لها l'ourlet، هي اللي كندوروا بها بالضرس. دابا غنجي معكم كيفاش نلصقوه القب ديالنا مع جلابه. هنا كيف كتلاحظوا معايا هذه هي الجلابه ديالي، كنبلها من الجهة الثانية، ما تجيش تنبيله على الوجه. صافي هنا راه لقيت الجلابه ديالي كاملة، الكتاف الكمام كاملين التركيز. صافي باش نلاقيها، يعني القب كيبقى اخر مرحلة. وهنا قبل ما نلصقوا القب ديالنا كنشدوا الكتاف كنلاقيوهم باش كنقادوا الكتف مع الكتف باش كتجينا الخدمة مقاده في الوسط. كنجي كناخذ البره ديالي والخيط وكنعلم البلاصة اللي غادي نبدا فيها الخدمة. صافي هنا ملي كنخدم غريزة في الثوب كنجي كنشد غريزة في الجهة الثانية، كنشد الغرزه في الرانده. هنا كنشكل واحد الخيط باش كنخدم هاد الجهة الاولى بوحدها، وكنعاد كنرجع للجهة الثانية نخدمها حتى هي بوحدها. صافي هنا كنتبت الثوب ديالي بالفنايت باش كتبقى خدمة عندي مقاده. صافي هنا البنات انا كنخدم وفي نفس الوقت راني كنشد العبار ما بين الجهات بجوج باش ما تجينيش جهة طويلة على جهة. كنحاول نقاد الدقات ديال الثوب، وهنا باش كنخليو 1 سنتيم فاش غادي نديرو العطفه ديالنا اولا l'ourlet. ضروري كديروا بحساب ديك الرنده اللي كتكون عندكم في الجلابه، كتخليو العبار ديال الثوب ديالها باش فاش كتشدوا. صافي وكتكملوا الخدمة ديالكم عادي. صافي هنا ملي كملت الخدمة ديالي كتجينا على هذا الشكل، كيبقى لينا هاد السنتيم هذا هو اللي كنبلو باش كيجي هكا ملوغلي، وكنخدموا عليه الضريس. القب ديالي كيجي على هذا الشكل، ها نتوما كيف كتلاحظوا جاني مقاد، يعني ما عنديش فيه التفاوت ديال الثوب، ولكن ضروري كتبقاو تعبروا نتوما كتخدموا كتعبروا. صافي حتى الجهة الثانية راه خليت فيها سنتيم. القب ديالنا كيجي على هذا الشكل. وحتى لهنا تيسالي الفيديو ديالنا، مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.